صبر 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 صبر. اللي بغى يجي لاوروبا، بالضبط في النمسا، يخدم بدون لغة وب zéro درهم. غادي نعاود نشرح لكم بالعربية حيتاش اغلبية الناس ال commentaires كنلقاهم ها فلا كيشرح غير بالشلحه، ما بغاش يشرح لنا بالعربية باش كلشي ما يفهمش. وما بغيتش تبقاو لوحوا عليا هاد الباطل، غنشرح لكم عاوتاني بالعربية وغادي كلشي يفهم. تصنت معايا و partager معاك الفيديو باش كلشي يستافد، partager مع صحابك باش كلشي يستافد. غتجي بدون، تقدر تجي بدون لغة وب zéro درهم، وغتجي راسك بدون وسيط، بدون حتى شي حاجه. تبع معايا الفيديو حتى الاخر، اقسم برب الكعبة تنعطيك الطريقة باش جيت انا وباش جاو صحابي وباش جاو الناس كتار وساكتين عليها، وغادي نعطيها لخويا واختي، والله يسهل الجميع. دعيو معايا وبارطاجيو الفيديو، هادشي اللي بغا نستافد معكم انا، الله يسهل الجميع. تصنت معايا. غادي تدخل لجوجل، غدير ams.at، غادي تدخل ليه. تصنت معايا، اخر فيديو غادي نديرو اخر فيديو غادي سميتو. غادي دير هاد ال site، غادي تدخل ليه، غادي دير في البحث ams.at، غادي تدخل لهاد ال site. ها انت غيطلع لك ال plateforme ديال هاد ال site، ياك؟ غادي تدخل، غيطيح لك في اول ما في الصفحة الاولى ديال هاد ال site غتكون فيه البحث، كيكون فيه البحث وكيكون فيه المنطقه. انت غدير غير في البحث. ما فهمتيش والو في هاد ال site حيت بالالمانيه، ما فهمتي فيه والو، ورك على ترجم، ديك ال plateforme ديال جوجل ترجمها للعربيه. ولكن الا ترجمتيها للعربية ما كيعنيش انك غادي دير في البحث طباخ ولا غادي دير فيه المهم ال domaine ديالك بالعربيه، لا، ولا ب l'anglais، لا. الا درتيه ما يعطيك حتى شي لعبه، غادي يخربقك. غادي تمشي ل Google Traduction، غادي تترجم ال domaine ديالك كيما بغى يكون، باش ما تقولش ليا واش ال domaine ديالهم مطلوب ولا ما مطلوبش. ترجم ال domaine ديالك من العربية للالمانيه، هزو حطوه في البحث، غادي يطلع لك عروض، غادي يطلعوا لك les offres. كانوا كتار راه مطلوب، ما كانوش كتار راه ما مطلوبش. السلام عليكم. تما كيكون فيه كاع المشغلين، كيكون فيه اي domaine كيكون تما. تما فين كتكون الخدمة ديال النمسا، تما منين كتجي الخدمة في النمسا، منين كيلقاو الناس الخدمة في النمسا. ديك الطريقة ديال ال site، الناس في النمسا على برا من كلشي، كيكون فيه بينك وبين المشغل. كتدخل l'offre، كتاخذ الايميل ديال الشركه، كتصيفط ليه، ماشي وسيط، ماشي شي جهة بحال l'ANAPEC تتحكم في داكشي، direct بينك وبين لوطيل ولا بينك وبين الشركة ديالك. فغدير في البحث ال domaine ديالك، غيطلع لك l'offre، غتورك على l'offre الاول، غادي تهبط لتحت، غتلقى فيه يا النمرة يا ال site ديال الشركة ديالهم يا الايميل. اغلبية كتلقى الايميل. هز الايميل، دخل، ورك عليه، غتمشي direct لل Gmail ديالك، غتعمر ال CV ديالك، غادي تصيفط ليه ال CV، تصيفط ليه المعلومات، اي حاجة عندك علاقة بال domaine ديالك صيفطها، ودير في الفوق طلب عمل بالالمانيه. يعني كلشي صيفطو بالالمانيه، ال CV بالالمانيه، كلشي. كتب ليه شي paragraphe صغيره، قدم ليه فيه راسك، قدم ليه المسائل ديالك، والسلام عليكم. يعني هادي مشات، صيفط ليه ال CV، ترجع عاوتاني بدا تصيفط، صيفط اللي قديتي عليه صيفطو. اقسم بالله تا غاتجي. كنتي غتجي saisonnier، حيت النمسا كتعطيك عقود موسميه. كنتي غتجي saisonnier ما تحتاجش اللغه. كنتي غتجي عطاك عقد موسمي، يعني قال لك غتخدم معايا saisonnier 6 شهور ولا 9 شهور ولا 4 شهور، غتجي بدون لغه. غيطلب منك الدبلوم ديالك وال passeport ديالك، السلام عليكم. يقدر كاع ما يطلبهمش منك، حيت داكشي كتكون فيه تصريح العمل اللي غيصيفط لك تكون فيه السمية ديالك والكنية هي اللي غيحتاج باش يصيفط لك بالسميه ديالك والكنية ديالك. ما عليناش، الدبلوم ديالك هو اللي غادي يطلب لك ال passeport. هادشي اللي غيكون مطلوب. اللغة ما يطلبهاش لك، ولكن اللغة غتحتاجها الا كان غيجيبك rot weiß rot carte اقامه. الا كان غيجيبك بهاد الاقامة غتحتاج الدبلوم ديال اللغة الالمانية A1، المستوى الاول، ساهل، غادي يطلبوا منك والسلام عليكم. ولا كنتي جيتي عقد موسمي، ملي تكون خدام كتكون تعلم اللغة بحال هكا، صافي. ملي غادي تقاد الوريقات ديالك، دوز الامتحان ديال سميتو وغادي تقاد الوريقات ديالك، شي حاجة سهله، يعني كلشي ساهل. كان عندك ديبلوم في ال domaine ديالك و l'expérience وكنتي كتهضر شوية باللغه، ديرها في ال CV، دير كنهضر بالالمانيه، كنهضر بالانجليزيه. هادو مطلوبين، l'anglais والانجليزيه. ولا كانت عندك الانجليزية راه بحال كانت عندك l'anglais. كان عندك ديبلوم فيها A zwei راه بحال عندك ال A1 في الالمانيا. اللي كان عندك المستوى الثاني في الانجليزية بحال عندك المستوى الاول في الالمانيا. داكشي اللي كاين. الا كان عندك ال B ولا شي حاجة اخرى راه مزيانه. اي حاجة عندك عمرها في ال CV ديالك وبقى تصيفطها، والله يسهل لكم، والله تا غتجيو، اقسم بالله، اقسم بالله. داك ال site الا جيت منه وجاو منه صحابي وجاو منه العرام ديال بنادم، غير بنادم تيسكت ما تيقولش ما تيهضرش. هضرت معاكم عاوتاني، هاد فيديو اخر فيديو غنشرح فيه هادشي، والسلام عليكم. حيت ملي تنهضر عليه طاح حماض، عرفتي شنو هو؟ بيني وبين راسي تنشوف هادشي حماض. فالله يسهل لكم على الاخوان، بارطاجيو الفيديو، بارطاجي الفيديو الا كان عندك، الا كنتي كتفرج المهم partage، استفدتو ما بارطاجيتيش، عرف راه عندك شي مشكل اخاي وفيك شوية د الحقد. كما انا شفت هادشي وجيت منه وما خبيتوش عندي وبارطاجيتو معاكم، بارطاجي معاك. كما انا راه هادشي ما تنربح منه والو، انا غير تنبارطاجي معاك المعلومة، فانت بارطاجي هاد المعلومة مع الناس اخرين، والله يسهل لكم. والناس اللي غادي يكتبوا عاوتاني شي هضره ماشي تا ليه، بلا ما تعذب راسك، بلا ما تعذب راسك. هادشي اللي غنقول لكم، والله يسهل الجميع، الله يسهل الجميع. هادشي راه تيستغلوه الناس، اقسم بالله تيستغلوه. داكشي اللي كدير انت غيديروه هو، غتصيفط ليه غير الوراق ديالك، غيولي يدير خدمتك انت، وغيلقى تصحيح العمل ديالك، غيصيفطوا ليه المشغل وغيصيفطوا ليك انت باش تعطيه الزبالة ديال الفلوس. سير دير خدمتك وسير قلب على راسك، والله يسهل لكم الاخوان، وتحياتي لكم.